الفتوى مهم مفخرة يا إخوان، الفتوى تراها أمانة دين، يسألك الله عز وجل عن حلال وحرام، مو فقط تفتي وتسجل وتنشر للناس وأنك افتيت وصرت مفتي. لا، الله عز وجل بكرة سيسألك: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام. الأمر عظيم وهو بسهل. هذا إذا كان في مسائل حلال وحرام، كيف إذا كان فيها مسائل سفك دماء أو استحلال فروج أو قطيعة أو خلاف أو غير ذلك. ولذلك لما كان أهل هذا القطر على هذا كان أمرهم منتظما، فلما اختل هذا الأمر دخل الضعف. هذا دخل الضعف، وأنتم ترون الضعف واضح مما نراه من الفتن والشقاق والنزاع. لو أن الناس اكتفوا بأكابرهم وردوا الأمر إلى أكابرهم وغيرهم حبس لسانه ولم يدخل معهم لقل الخلاف. ولذلك قال بعض السلف: لو سكت الجهال لقل الخلاف، لكن إذا تكلم كل واحد سيكثر الخلاف. والجهال ليسوا فقط الذين يفقدون العلم، الجهال أيضا الذين يفقدون العقل، ولا يعرف هل الصواب تفتي أو لا تفتي، تتكلم أو لا تتكلم، يكون هذا وقته أو لا يكون هذا وقته.